عليكم البنات، ومرحبا بكم في قناة وصفات أم مريم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اليوم جيت نشارك معكم إن شاء الله وصفة جديد، مجموعة من الوصفات طبيعية لعلاج السعال أو الكحبة عند الدراري الصغار وحتى الكبار. كاين دابا واحد الجو شويه مضطرب، شويه البرد شويه الشمس شويه البرد، والدراري الصغار كيمرضوا لينا بزاف، ومن كثره الدويات ما كيبقاش الدواء يقضي فيهم. اليوم جيت نشارك معكم هاد الوصفات الطبيعيه اللي كنستعمل لوليداتي وحتى حنايا طبعا الكبار اللي كنستافدوا منهم. كنبقاو ناخذوا في السير وهذا ما كيقضيش لينا. ملي كنوصف نتجهوا لهاد الوصفات الطبيعيه الحمد لله كنلقاو راحتنا عليهم. ان شاء الله غادي نشاركهم معكم وغادي تجربوهم على وليداتكم وعليكم ان شاء الله، وغادي تجي ان شاء الله غادي يعطيو نتيجه، وغادي ان شاء الله تحيد الكحبه يحيد السعال. هاد الوصفات هذه كنحتاجوا ليها اول وصفه كنحتاجوا هاد الجوج، هو سكر كلاصي واللفت الابيض. اللفت كنعرفوا انه مفيد للصحه بزاف وحتى للسعال. انا جربت هاد الطريقه هذه وان شاء الله جابت نتيجه. ما بقيناش زعما ما بقاتش الكحبه كيف ما كانت. كتحيد الكحبه وخصوصا عند الوليدات الصغار اللي كيكونوا باقيين صغيورين، 6 موا 8 شهور 9 شهور 10 شهور كتاثر عليهم الكحبه بزاف. هاد الوصفه هذه مزيانه لهم بزاف وخفيفه عليهم. نبداو على بركه الله، نوريكم الطريقه كيفاش تستعملوا اللفت والسكر كلاصي. ولما لا الا كان عندكم حتى العسل الحر في بلاصه السكر كلاصي مزيان بزاف. نوريكم الطريقه. غنجيو ناخذوا هاد الفيته هذه نقشروها مزيان، نحيدوا لها كاع الجلود ديالها. هاد اللفت الابيض هذا ما تستعملوش الصفار ولا هذاك اللفت اللي فيه موف ولا الحفور ولا هذا النوع ديال هاد اللفت هذا. قشروها وكنحيدوا ليها القلب ديالها، عير القلب، ومن هنا كنخليوها مسدوده. هاد البلاصه هذه نخليوها مسدوده ونحيدوا القلب. نحيدوا له من هنا. هذه كتحيد ولكن خاصك تخرجها من هنا. حنا ما بغيناش حنا تقبلينا من الجهه الاخرى. نحاول نبقى ندور. هي بحال الطريقه بحال بغا نعمر بطاطا ونعمر الدنجال ونعمر، كنخويو اللفت بحال هكا الفيته كنخويوها مزيان. شفتوا انا هنا خويتها. غناخذوا سكر كلاصي وغادي نعمروها سكر كلاصي مزيان. يلا انا الابن ديالي الصغير فيه شويه الكحه، تقادات ليا صيبتها البارح تقادات وقلت نصايبها اليوم معاكم. علاش لا؟ حتى نتوما باش وليداتكم يستافدوا، حتى وليداتكم حتى هما بس معليش. المهم كتعمروها مزيان. شوفوا البنات عمرات، شو عمرتها سكر كلاصي وكنحطها بحال هكا واقفه بحال هكا
وكنخليها في الكاس هكا، وكنغطيها بشي طبيصيل ولا بشي حاجه باش ما تقيسها حتى شي حاجه، وكنخليها حتى للصباح. كنصيب هاد اللفته هادي، هاد السكر كلاصي دخل في القلب ديال اللفته وخرج لينا الماء من اللفت كيشرب داك السكر كلاصي وكيخرج الماء، كيخرج لينا الماء، وهذاك الماء هو اللي كنستعملوه كنشربو معلقه الصباح ومعلقه في الليل. مني البيبي يبغي ينعس او الوليدات الصغار كلهم حتى الكبار، علاش لا، مني تبغي تنعس تاخذ معلقه. بالنسبه للدراري الصغار ياخذوا معلقه صغيره، معلقه صغيره الصباح ومعلقه صغيره في الليل. بالنسبه للكبار ياخذوا منها معلقه كبيره الصباح ومعلقه كبيره في الليل. وعلاش لا، حتى نص النهار هو مفيد بزاف. كنخليوه بحال هكا وكنغطيوه حتى الصباح، كنصيبوا الماء، كنصيبوا ولا الماء حتى هكا، ولا على حساب على حساب اللفته واش كتكون كبيره ولا صغيره. المهم هذه هي الطريقه الاولى او الوصفه الاولى لعلاج السعال. الوصفه الثانيه هي الثومه. كناخذوا بالنسبه للناس الكبار، اما الوليدات الصغار ما يقدروش على الثومه، تاخذوا هاد الفصيصات، يكون الفصيص صغيور بحال هكا، كنقشرو، نحيد ليه القشره ديالو، وملي نبغي نعس نسرطو بحال ما كنسرط حبه ديال الكينه، ونتبعو بكاس ديال الماء دافي، كاس ديال الماء دافي ضروري يكون دافي، ونعس ان شاء الله كتجيب الشفاء لمده 7 ايام. تبعها لمده 7 ايام، فريع الصباح وفريع في الليل، وتتبعوا بكويس ديال الماء دافي لمده 7 ايام، وان شاء الله كيجيب الشفاء. الكحبه ما كتبقاش بتاتا. اما بالنسبه الا بغات تستعمليها للدراري الصغار، تاخدي كميه ديال الثومه تتفوريها في الكسكاس، ماشي تسلقيها في الماء، تفور في الكسكاس باش ما تمشيش منا داك المنافع ديالها. ونزيد عليها الزيت المائده، ماشي الزيت البلديه، زيت المائده. انا اكتشفت مؤخرا ان زيت المائده فعال للسعال، هو زوين بزاف للسعال. حسن من زيت العود. ما نقولش زيت العود خايب ولا هذه، الصراحه زيت العود راه لا يغنى عليه. ما اكتشفت مؤخرا ان الزيت المائده حتى هو مزيان بزاف للكحبه. ملي حتى يفوروا دوك الفريعات ديال الثومه، ديري ليهم 2 معالق حتى ل3 كبار ديال زيت العود. بالنسبه للوليدات الصغار فقط تكتفي بجوج فريعات، 2 فريعات بحال هكا يكونوا صغار ما كبارش، 2 فريعات صغار ولا 3 صغار هكا. وديري تفوريهم وتمعسيهم بالمعلقه، وتخوي عليهم الزيت الروميه او الزيت المائده، وديريهم في الشقريعه وتخليهم يباتوا الليل كامل، والغد تعطي لي معلقه الصباح ومعلقه العشيه. وكذلك الناس الكبار حتى هما نفس الطريقه، هما كياخذوا كميه اكثر من الدراري الصغار. نقدر ندير 5 الحبات او 6 الحبات، وندير معاهم مثلا نص كاس ديال زيت المائده، ونمعسها مزيان ونخليها. ناخذ معلقه الصباح ومعلقه في العشيه. وكذلك زيت المائده مع السكر كلاصي، تناخذ 2 معالق صغار ديال السكر كلاصي ونخوي عليهم نص كاس ديال زيت المائده، ونخليهم يباتوا حتى الصباح، وناخذ معلقه الصباح ومعلقه في الليل. وان شاء الله ربي كيجيب الشفاء على هاد الوصفات الطبيعيه احسن من السيروات والدويات الاخرين. ضروري حنا ما كنستغناوش على الدواء، ولكن بعض المرات كنصيبوا ان الوصفات الطبيعيين كنلقاو عليهم راحتنا اكثر من الادويه. وبهذا حبوباتي تنكون قد وصلت لنهايه الفيديو، وكنقول لكم تنتمنى نكون فدتكم، والله يجيب الشفاء لجميع المسلمين والمؤمنين ان شاء الله، ونتمنى التوفيق للجميع. وكنقول لكم ما تنساوش تابوناو وديروا جيم وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. وبالتوفيق ان شاء الله، فيديو جديد ووصفه جديده، وبالتوفيق للجميع.